بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين فيها يفرق كل أمر حكيم. فهذه الليلة ليلة مباركة، سميت ليلة القدر لأنها تقدر فيها أعمال السنة وما يجري في السنة، فهي ليلة مباركة وهي ليلة القدر. فمن اجتهد في كل الشهر بصيامه وقيامه وتلاوة القرآن قد أدرك ليلة القدر، ومن اقتصر على بعض الشهر فلا يضمن له أنه صادف ليلة القدر، قد تكون في الليالي التي لم يتحرها. ولكن على كل حال المسلم لا يضيع الله أجره ولا نضيع أجر المحسنين، فهذا شهر مبارك من أوله إلى آخره، والعشر الأواخر منه أكثر بركة وأكثر خيرا. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأوسط، يتحرى ليلة القدر، فلما تبين له أنها في العشر الأواخر نقل اعتكافه من العشر الأوسط إلى العشر الأواخر، وداوم على ذلك حتى توفاه الله عز وجل. فهذه العشر عشر مباركة في لياليها وأيامها، في لياليها بالتهجد والقيام، وفي أيامها بالصيام، فهي عشر معمورة بطاعة الله سبحانه وتعالى. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله